السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ديك الكونغوليغ ومن بعد نديروا ليها لابليكاسيون. في الفيديو اللي فات شفنا هاد لابليكاسيون هادي، درنا لابليكاسيون تاع التيوريم هادي، ودابا غندوزو لهاد الكونغوليغ غادي نديروا لابليكاسيون و ابري غادي ندوزو في الفيديو الجاي غندير معكم ليميت ديون سويت جيومتريك. نرجعوا دابا للكونغوليغ تاعنا نشوفوا الكونغوليغ اشنو كيقول لنا. بالنسبه اللي ما كيفهمش شنو هي الكونغوليغ هي واحد الريزولتا تاع شي تيوريم. الا رديتو البال درنا تيوريم ودابا غندير واحد الكا بارتيكولي تاعها. دونك عطاونا سوا يو لي ان يون سويت نيميريك اي ال ان نومبر ريال. قالوا لنا سيل اكزيست يون سويت في لي ان طوند فير زيرو. دونك الا عندنا واحد لا سويت في لي ان بحيث لا ليميت تاعها ايكالا زيرو طوند فير زيرو تيلكو بوغ توت ان، وعندنا دو بوغ توت ان نونتي سوبيريور ايكالا ان زيرو. الى عندنا لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان ال انفيريور ايكالا في لي ان. الور اشنو دوك الكونغولي كيقول لنا الور هاديك لا سويت يو لي ان غادي تكون كونفيرجونت. وشنو هي سا ليميت؟ والليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني تاع يو لي ان غادي تكون هي داك الشيء اللي نقصنا، داك العدد اللي نقصنا. ردوا البال راه كاين ناقص هي ال. مزيان. دابا السؤال يقدر يسول شي واحد يقول لك شنو هو العلاقه بين هادشي وبين التيوري. تبع معايا نفهم بعد الكونغوليغ. الا عندي يو لي ان ناقص شي عدد، يو لي ان لا فالور ابسولو تاع يو لي ان ناقص شي عدد حقيقي. لا فالور ابسولو الا كانت لا فالور ابسولو انفيريور ايكالا واحد لا سويت في لي ان، ماشي لا سويت، واحد لو تيرم جينيرال تاع شي سويت في لي ان. الا كانت لا ليميت تاع في لي ان ايكالا زيرو، دونك لا ليميت تاع يو لي ان غتكون هي داكشي اللي نقصنا، داك العدد اللي نقصنا. خص يكون ان ريال وما تكونش فيه ان. مزيان نمشيو نترجمو. اش كتعني هادي؟ كتعني بان يو لي ان موان ال راه كومبري اونتر في لي ان اي موان في لي ان. مزيان. دونك يو لي ان كومبري اونتر شنو؟ الا بغيت نحيد هذا غادي نزيدها، دونك غنزيدها هنا وغنزيد هنا غتولي ال موان في لي ان، وهنا غتولي ال بلس في لي ان. الا كانت لا ليميت تاع في لي ان هي زيرو، دونك لا ليميت تاع شحال غتكون؟ هادي طوند فير ال وهادي طوند فير ال. دونك هاد كيفاش غتكون؟ هادي غادي تكون كونفيرجونت. علاش؟ لان هاد لي دو سويت هادو سون كونفيرجونت دابري تيوريم جوندارم. هادي كونفيرج وهادي كونفيرج فيغ لا ميم ليميت، دونك هاديك اللي الوسط غادي تكون كونفيرج. وشنو هي لا ليميت تاعها؟ لا ليميت تاعها ردوا البال شنو هي لا ليميت تاعها؟ هادي كونفيرج فير ال وهادي فير ال، دونك هادي حتى هي غتكون كونفيرج فير ال. ونمشيو لابليكاسيون. المهم عقلوا لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان ال الا كانت لا ليميت تاع في لي ان ايكالا زيرو، دونك لا ليميت تاع يو لي ان هي داكشي اللي نقصنا. مزيان وندوز دابا لابليكاسيون. في l'application قال لنا on considère la suite numérique ULN qui est définie à partir de 1 défini par. Donc soit واحد الان appartient لان étoile. علاش قلت الان étoile؟ لان la suite مديفيني à partir de 1. on a le terme général تاع la suite ULN مديفيني بحال هكا هي 1 demi plus moins à la puissance n le tout facteur تاع الراسين كاري تاع n au carré plus 1 moins n. مزيان نبداو لا بروميير كيسيون. في لا بروميير كيسيون قال لك فيريفيكو بوغ توت ان ابارتي لان اطوار اون داك اللي عجبك معايا. دونك سوا واحد الان ابارتي لان اطوال اون، دونك اون شنو زاد شي حاجه نطلقوا منها ونلقاو داكشي اللي كاين معايا. يلا
on a 1 supérieur égal à 0 مزيان دونك 1 supérieur égal à هذيك الزيرو غنديرها هي n كاري موان n كاري n كاري موان n كاري هي 0 مزيان هاد موان n كاري غنرجع لهنا دوك غتولي n كاري بلس 1 supérieur égal à n كاري مزيان شنو باقي خصنا ديك n كاري بلس 1 خصها الراسين كاري شوفوا معايا شنو قالوا لنا بينو فيها الراسين تاع n كاري بلس 1 وما تنساوش راه كاين تما الراسين كاري دوك غندير الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا الراسين كاري تاع ان نورمالمون خصنا نديرو لا فالور ابسولو ولكن بويسكو اني بوزيتيف دونك غتكون هي ان مزيان مزيان نكمل دوكا شنو خص تمايا شنو خص ديك الراسين كاري تاع ان بلس خصها ان دوك انا اجوتي ان هنا و ان هنا دوك انا اجوتي هنا ان و هنا ان دوك عطينا هنا ان عطاتنا 2 ان كي داير هادشي عندي كلشي بوزيتيف دوك عندي الحق ندوز لانفيرس دونك عطاتنا واحد على الراسين كاري تاع انو كاري بلس 1 بلس ان ردوا البال انا ملي غدوز لانفيرس خصك تقلب لوردر وهادشي هو اللي قالوا لنا بينو دونك هادي راه صحيحه بوغ توت ان ابارتيان لان طول مزيان نمشيو ندوزو لا دوزيام كيستيون نكملو غير هنا في لا دوزيام كيستيون اسيدي قالوا لنا مونطري كو بوغ توت ان ابارتيان لان اطوال عندنا لا فالور ابسولو تاع يو ان موان 1 دومي انفيريو ايكالا 1 سور 2 ان مزيان شنو غندير هنا نمشي نبدا نكالكولي واخا نبدا دونك ناخد بقى جديده دونك سوا واحد الان بارتيال ان اطوال قلنا لا فالور ابسولو تاع يو ان موان 1 دومي شنو غادي ندير غادي نمشي نعوضو يو ان بداكشي اللي كتساوي ما تنساوش راه يو ان كتساوي هي 1 دومي بلس موان 1 لا بيسونس ان فاكتور تاع الراسين كاري تاع ان او كاري بلس 1 موان ان وما تنساوش موان 1 دومي هاد موان 1 دومي اللي كاين هنا مزيان هاد موان 1 دومي غتمشي مع هادي علاش لاننا لوبوزي تاعها مزيان عطينا لا فالور ابسولو تاع موان 1 لا بيسونس ان لو تو فاكتور تاع الراسين كاري تاع ان كاري بلس 1 موان شنو غادي نفرق هنا عندي هنا البرودوي دونك عندي الحق نفرق لا فالور ابسولو لا فالور ابسولو تاع ا فوا بي هي لا فالور ابسولو تاع ا فوا لا فالور ابسولو تاع بي واحد الملاحظه شنو هي هاد موان 1 على بيسونس ان هاد موان 1 على بيسونس ان راه توجور ايكالا واخ نمشيو نديرو جوج تاع ليكا دابا هاد الان كي داير انونت هي ناتوريل نون نول دونك في جوج حالات يا غادي يكون بير يا غادي يكون امبير الا كان ان بير الا كان ان بير دونك غتولي لنا هي موان 1 على بويسونس دوكا خديت الان هي دوكا دونك غتولي هي موان 1 او كاري لو تو على بويسونس كا اللي هي 1 على بويسونس كا اللي هي كا غنمشي للحاله تاع الا كان ان امبير مزيان دونك غتولي لنا هي موان 1 على بويسونس 2 كا بلس 1
اللي غتولي هي موان زان على بويسونس 2k فوا موان زان. شحال كتساوي هادي؟ كتساوي 1. دوكا تعطينا 1 في موان زان اللي هي موان زان. دوكا اش كتلاحظوا هنايا؟ كتلاحظوا بان موان زان لا بيسونس 1 هي غتكون كتساوي 1 ولا موان زان، 1 ولا موان زان. وشنو هي لا فالور ابسولو تاع 1 ولا موان زان؟ راه هي 1. دونك هادي كامله غتعطينا 1 فوا لا فالور ابسولو. انايا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نضرب في لو كونجوغي. دوكا تعطينا هي الراسين كاري تاع ان بلس 1 موان زان فوا لو كونجوغي اللي هو الراسين كاري تاع ان كاري بلس 1 بلس ان لو تو على ضربنا في لو كونجوغي خصنا نقسمو عليه. دونك هاد الان صافي بلا ما نبقى نكتبها هي لا فالور ابسولو تاع شنو؟ هادي غتعطينا ايدونتيتي روماركابل. دونك هي هادشي او كاري. هذا دوكا عطاتينا هذا الراسين او كاري مو ان او كاري. هذا الراسين او كاري غيطير او كاري مع الراسين. دوكا عطاتينا ان بلس 1 موا بي او كاري اللي هي ان او كاري. وما تنساوش لو تو على الراسين كاري تاع ان بلس 1 بلس مازال. تمشي لنا هادي مع هادي تبقى لنا هي لا فالور ابسولو تاع 1 على الراسين كاري ردوا معايا لهاد الشيء راه كلشي بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف راه هي النيت. وما تنساوش بان هادشي راه انفيريور شنو دابخي لا بروميير كيسيون راه انفيريور 1 على دوزان. دونك شنو لقينا؟ دونك pour toute n appartient à n étoile شنو لقينا؟ لقينا بان لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان زان دومي، حيت بقينا غادي تلقينا راه انفيريور شنو 1 على دوزان. مزيان دوزو لا تروازيام كيستيون. La troisième question, on déduit que la suite ULN est définie à partir de 1 est convergente et détermine sa limite. Donc, je vais vous montrer le corollaire. Vas-y. نعاود نكتبها. مزيان دابا هذه هي في لي ان عندي هنايا. دونك شحال هي لا ليميت تاع في لي ان؟ قلنا لا ليميت تاع هذه هي زيرو. علاش؟ لان غتعطينا بلس انفيني فوا هي بلس انفيني انسير بلس انفيني هي زيرو. دونك هذه كونفيرجونت. الوغ كيفاش غتكون يو لي ان؟ دونك شنو يو لي ان اللي مديفيني ا بارtir دو 1 اي كونفيرجونت. علاش؟ لان كتحقق لي لي كونديسيون تاع الكورولير. لان كتحقق لنا هادشي ليميت تاع في لي ان ايكال زيرو. دونك اش غنقولوا؟ كاين هاد الشرط وكاين هذا. دونك اش غنقولوا على لي كونفيرج؟ واشنو هي الليميت تاعها؟ هي داكشي اللي نقصنا كونفيرجونت. دونك ملي كنقولوا كونفيرجونت دونك الليميت تاعها ابارتينا ار كونفيرجونت اي اون لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع يو لي ان. شحال نقصنا هنايا؟ نقصنا ان دومي. غير ردوا مع البس صافي. دابا راه جاوبنا على لابليكاسيون. غير ردوا 4 المرات يقدر تكون يو لي ان في المثل بلس 6 انفيريور في المثل 1 سور ان. دونك لا ليميت تاع هي شحال؟ لا طون فير زيرو. دونك شحال هي لا ليميت تاع يو لي ان؟ دونك لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع يو لي ان ماشي هي 6. لا رد البال هذه راه نقدر نكتبوها بحال هكا هي ان موان 6. لا ليميت هي داكشي اللي نقصنا هنا ان دومي. كاينه ناقص ان دومي. هنا شحال نقصنا موان 6. دونك لا ليميت ماشي هي 6 هي موان 6. كما قلت لكم في الاول في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ليميت دون سويت جيوميتريك. غادي نشوفوا لا بروبوزيسيون ومن بعد ندوزو لابليكاسيون. او لا فيديو اللي تابعوا غادي نشوفوا لي سويت دو لا فورم يو لي ان بلس 1 ايكال اف تاع يو لي ان اف في لي ان ايكال اف تاع يو لي ان. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.